قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود عن شعبة عن منصور عن هلال بن يساف عن الربيع بن عمير الفزاري عن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تسمي غلامك رباح ولا أفلح ولا يسار ولا نجيها يقال وسمه ويقال لا. هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا محمد بن ميمون المكي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال أغنى اسم عند الله يوم القيامة رجل تسمى ملك الأملاك. قال سفيان شاهد باب ما جاء في تغيير الأسماء. وبه قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم الدورقي وأبو بكر بن بندار وغير واحد قالوا حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم غير اسم عاصية وقال أنت جميلة. هذا حديث حسن غريب. وإنما أسنده يحيى بن سعيد القطان عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وروى بعضهم هذا عن عبيد الله عن نافع أن عمر رضي الله تعالى عنه مرسلا. وفي الباب عن عبد الرحمن بن عوف وعبد الله بن سلام وعبد الله بن مدع وعائشة والحكم بن سعيد ومسلم وأسامة بن أبدري وشريح بن هاني عن أبيه وقيسمة بن عبد الرحمن عن أبيه رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا أبو بكر بن نافع البصري قال حدثنا عمر بن علي المقدمي عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغير الاسم القبيح. قال أبو بكر بن نافع وربما قال عمر بن علي في الحديث هشام بن عروة عن أبيه رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا ولم يثبت فيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها. باب ما جاء في أسماء النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي قال حدثنا سفيان عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لي أسماء أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماعي الذي يمحو الله بالكفر وأنا الحاشر الذي يشر الناس على قدمي وأنا العاقب الذي ليس بعده نبي. هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في كراهية الجمع بين اسم النبي صلى الله عليه وسلم وكنيته. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن عجلان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يجمع أحد بين اسمه وكنيته ويسمي محمدا أبا القاسم. وفي الباب عن جابر رضي الله تعالى عنه. هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا الحسين بن حديث قال حدثنا الفضل بن موسى عن الحسين بن فاطمة عن أبي الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تسميتم بي فلا تكنوا بي. هذا حديث حسن غريب. وقد كره بعض أهل العلم أن يجمع الرجل بين اسم النبي صلى الله عليه وسلم وكنيته وقد فعل ذلك بعضهم. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه سمع رجلا في السوق ينادي يا أبا القاسم فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم فقال لم أعنك